يطلعوا لك ايه لا لا، ندعوهم باه يتفرجوا، ندعيهم باه يتفرجوا. يا ودي والله قاع عيب عيب. عيب عيب. الزوالي صح والله لا يجي هنا ولا يدير قفة رمضان. ما كانش يحشم. زوالي يحشم. شوفوا جار وشوفوا. وهاني باسمي فوطويا ولا مخير. هاي. يجي قبل. قول لهم البوسطه. خاطر البوسطة فيهاش القاشي كيما. بوسطة ما فيهاش القاشي طاكسيات كيما هذا. الناس تلبس صواردهم ويهزوا الصوارد، ما عندهمش طاكسيات كيما هذا. قولها لهم. هذا هو، تمشي او يمشي ال live. dédicace خويا سمير حلفايا و من أعمدة كرة القدم بريكية، خونا ربي يفرج عليه. السلام عليكم خاوتي، راح حل سوق سيارات جديد تاع قفة رمضان. السلام عليكم سعيد، هذا سوق طاكسيات، سوق طاكسيات ولا قفة رمضان؟ تحياتنا. انا داير live، انا داير live، داير live. على بالك انا دوختني واحد الحاجه، شوف من الطاكسيات يا اخي وبدا حتى لهيه. هذوك كل فقراء ومساكين. هذو كل فقراء عندهم طاكسيات، من وين راه هنا الفقير اللي ما عندوش طاكسي؟ هذا مديرين كل فقراء ومساكين. فقراء ومساكين وعندهم طاكسيات، دوخوني انا على بالك، دوخوني انا. ها شوف شوف منا هذو كل قفة رمضان، هذه الطاكسيات لمن؟ تاع فقراء، ولا اللي ما عندوش طاكسي وشني؟ انا دخت، انا ما فهمت والو والله، لاني فاهم في البلاد هذه شعره، ما فهمت، دوخوني انا. حلينا سوق سيارات صلاح ادريس والله عامر اكثر من سوق السيارات هذه. ها شوف دوك نمشيها 60 كيلومتر منه، 84 كيلومتر اللور. هذا سوق طاكسيات ولا قفة رمضان؟ ما فهمتش يا خاوتي انا، هذوك طاكسيات هم يحوسوا يديروا قفة رمضان. شيني هذا الرب يدخت انا في البلاد هذه والله. من بعد يقول لك مهبول. منين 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 برك منين؟ دوخونا دوخونا، ما فهمنا والو حنايا. ها خلينا نديروها منا وروح لها تابع البوسط اخويا. صلاح قال لي سقسيه شحال عطاوه، اسلك عنهم ما نسلك عنهم. يو هذو اللي في البوسطه ما يجيوش. شوف الطاكسيات تاع البوسطه فيهم ماسين مهرين، والطاكسيات تاع قفة رمضان double. ها الناس جات تسلك في دراهمها، طاكسيات مهرين ومنا وروح قفة رمضان. مانيش نقرا التعليقات. الحية الحية لها نظلمة، سنة نضويوها شوي، سنة نضويو الحية شوي. شيني هذا؟ انا ما فهمت والو، انا والله لا فهمت حاجة. سنة نقرا التعليق الشخصي شحال عطاوه يسلك عنهم. شوف الله يبارك الله يبارك الله يبارك، هذو فقراء يا ناس يهديكم ربي. راه الزوالي تاع الصح ما يجيش يدير قفة رمضان يا ناس، راه وجه ربي. الشعب كحل، الشعب كحل يا ناس يهديكم ربي. الشعب ينافيقي والفقير متعفف. يعطيك الصحة زكريا حاجي، وانت واش جيت دير خلاف مساوي؟ انا يا السلام عليكم، انا يا جيت لهنايا البلدية راح ندير ال passeport، رايح للانجليز. انا زوالي على روحي رايح للانجليز نعقب الشتا ثم، ما نحملش الشتا انايا هنايا، انا زوالي فقير رايح للانجليز. ها هذا سوق سيارات ولا قفة رمضان هذا؟ شنو ذي البلاد هذه؟ انا ما فهمتها، لا الشعب لا ال maire، ما فهمت والو، انا ماني فاهم والو، دوخوني. السلام عليكم. شنو واش قالوا لنا؟ وانت انا جيت نخدم ال passeport في البلدية، راه نخرج كواغط. قلت لك خويا انت، قلت لي واش جيت دير خلاف؟ المهم هاني 7 ايام وانا نمشي، مازالوا ما خلصوش طاكسيات. هذا سوق سيارات ولا قفة رمضان برك؟ كي يعودوا هذو صحاب السيارات يديروا قفة رمضان. هاني في ال live. ايه انا دختي، هذا سوق سيارات ولا قفة رمضان؟ هذو كي يعودوا الزواولة هذو، سامحني الحاجة، كي يعودوا هذو يديروا قفة رمضان، اما لا الزوالي اللي ما عندوش طاكسي وش يسمى؟ ربي يهديكم يا الشعب. انا المهم هاني فقير راح نعقب شتا في الانجليز، وما نحملش انايا فقير، ما نحملش شتا في باريكا، راح نخدم passeport ي رايح. وهذه هي الحاجة، اني غلط مانيش غلط، راني صواب. هذا اللي صح، كاك اكبر مني وتعرف سبحانه. والله هي الحاجة، الزوالي تاع الصح ما يجي يدير قفة رمضان يحشم ويحشم به يطيح بنيفو. بصح اللي وجوههم صحاح هذو ربي يهديهم وياكلوا في سوارد الناس. انت اخي لاباس عنك، ماهيش بلادك بريكه، ارواح نفرزهم لك، ارواح. دوختونا يا خويا، دوختونا، ما فهمنا. من بعد كي تهدر هكا يقول لك هو هبل. ما هبلتش، انا راني لاباس عليا. السلام عليكم، تحياتنا والله رحمه. داير live. ايه، دوخوني انا، هذا سوق سيارات ولا قفة رمضان؟ قفة رمضان. هذو زواولة عندهم طاكسيات هذو، مال اللي ما عندوش طاكسي زوالي كيفاه؟ انا نسون انا واللي حوس يقابل يجي يقابل من البلدية للشعب. ايه، كيما العوج كاين في البلدية كاين العوج في الشعب. ايه، الزوالي والله ما يجي يطيح بنيفو. هذا سوق سيارات ولا قفة رمضان؟ ما فهمنا والو. هذه يا خاوتي كي تهدر الحق يقول لك مهبول. عبدو دوخونا، سوق سيارات، سوق سيارات جاو يديو قفة رمضان، والله والو. أتنا حبي انت راه.